اسطول استراليا وصل الى تونس قبل قليل. التوانسة اكيد يستناو فيهم في الشط من غادي. لهنا كل ما هو لجنة تنظيم، كل ما هو وفود أجنبية، كل ما هو هيئة تسييرية للأسطول، كل ما هو هلال أحمر تونسي، كشافة تونسية أيضا. شفنا شكون اللي لبس زي لهنا موجود في التنظيم والاستقبال. الأسطول الأسترالي، الوفد الأسترالي يحط رحاله قبل قليل على الأراضي التونسية. Free Palestine! Free, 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 free حل الباب يعني. Direct المركز ها. CSS fighters. Free, free Palestine! Free, free, free Palestine! Free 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 Palestine. Free, free, free Palestine! سامحنا، هذه مفاجأة ما كنتش في بالي بها. هذه مفاجأة ما كنتش في بالي بها. ايش الروسة واللي سمعتي عاد؟ هاي الجمعية. Free free Palestine. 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 احلى fight، احلى fight. كريستيان بونار.